صباح الخير. حديثي اليوم عن أدوية السعلة. السعال هو عبارة عن عرض تشترك فيه مجموعة من الأمراض. ذات الرئة بتسبب سعال، الربو القصبي بسبب سعال، التهاب قصبات الحاد بتسبب سعال، وأمراض أخرى كلها بتسبب سعال. فالسعال هو عرض مانو مرض، بمعنى ما لازم يخيل إلنا للحظة من اللحظات بأنه إعطاء دواء السعال يمكن أن يشفي المرض الرئيسي، لأنه كل واحد من هدول الأمراض له علاج بيختلف تماما عن علاج المرض الآخر. فعلاج الربو القصبي بيختلف عن علاج ذات الرئة، بيختلف عن علاج التهاب القصبات إلى آخره. فعندما نعطي العلاج المناسب بشكل طبيعي بخف السعال تدريجيا، والأخير بينتهي السعال. فالعلاج السعال هو علاج المرض الرئيسي اللي سبب السعال. لكن بالصيدليات في كتير أنواع مكتوب عليها دواء سعلة أو دواء للسعال. كيف عجب ناخدها الأدوية ولا لا؟ الحقيقة هالأدوية هاي ليست، ثبت تماما أنها ليست مفيدة، لكن في كتير ناس بياخدوها، وأنا أنصح بعدم أخذها، وخاصة للأطفال تحت عمر السنتين، لأنه تحت عمر السنتين إلى مخاطر. ما ننسى أبدا أن السعال هو ردة فعل تجاه وجود مفرزات بالبلعوم أو بالقصبات. فالسعال يساعد على إخراج، أوقات نعطي دواء مهدئ للسعال فبيؤدي ذلك بأنه هالمفرزات هاي بتضل في القصبات أو في البلعوم، وبالتالي يتأخر الشفاء. لا لدواء السعال على الإطلاق. هاي رسالتي لكم. شو ممكن يفيد؟ ممكن يفيد شغلتين: هو إعطاء السوائل للطفل بكثرة، اللي بتؤدي في النهاية إلى أنه المفرزات السميكة الموجودة في البلعوم أو القصبات بتخف سماكتها بسبب ارتواء الجسم. والشيء الثاني هو البخار الماء اللي بينعطى بأشكال مختلفة، إما أجهزة التبخير أو بإدخال الطفل إلى الحمام 2-3 باليوم، حيث يستنشق بخار الماء لمدة ربع ساعة إلى نصف ساعة كل مرة. هدول الشغلتين الرئيسيات: إرواء الطفل بالسوائل والتبخير، هن بيعالجوا بشكل فعال، بخففوا من السعال. أما علاج السعال فما ننسى أبدا هو علاج المرض الرئيسي اللي سبب السعال. شكرا لكم.